الكاريز الناخب الوطني جولته الأوروبية، إذ التقى يوم الاثنين بالعاصمة الفرنسية باريس كل من لاعب نادي لوهافر زين الدين فرحات، طاهرة مدافع نادي أونجي، وياسين بنزية، بالإضافة إلى إسماعيل بن ناصر إلى جانب مهدي عبيد والمدافع سعيد بالكلام. وهذا بعدما كان التقني الإسباني قد التقى يوم الأحد المنصرم بلاعبي نادي ران بن سبعيني ورئيس وهاب بولحي. اللقاء شكل مناسبة مواتية أمام الناخب الوطني الجديد لشرح فلسفته للاعبين وطريقة عمله، والتأكيد لهم أن أبواب المنتخب مفتوحة أمام الجميع، لا سيما الصاعدة منها في صورة بنزية بن ناصر وفرحات التي يعتبرها الكاراز مستقبل الخضر. هذا وعلمنا أن المدرب السابق لنادي غرناطة الإسباني سيلتقي يوم الثلاثاء بنجم نادي مونبولي رياض بودبوس ومهاجم نادي بوردو آدم والناس إلى جانب رشيد غزال، قبل شد الرحال بعدها إلى بلجيكا يوم الأربعاء وإنجلترا الخميس القادم في ختام الجولة الأوروبية للناخب الوطني الجديد. ونشر الكاريز صورة له عبر حسابه الرسمي تويتر تجمعه بعناصر الخضر إلى جانب مناجر المنتخب الوطني.